بسم الله الرحمن الرحيم يا الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن
सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, नारे तकबीर। واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم بارك الله أحسنت يا أولئك هم فضلا من الله ونعمة والله عليم
حميد فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم لو يطيعكم في كثير من الليل لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ برب الفلق من شر ما خلق नारे तकबीर, नारे तकबीर, अज़मते कुरान, अज़मते कुरान, नारे तकबीर।
إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله.